ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم آسر ورجعت لكم فيديو جديد. النهارده يا جماعه عندنا ماتش الاهلي والمقاولين، وزي ما قلت لكم ان شاء الله نتخطى اكتوبر ونوفمبر، وان شاء الله انتظرونا الجزء الثالث مع فاركو. هنلعب مع فاركو، بعد كده مودرن سبورت، بعد كده الكهرباء الاسماعيليه. في اخر جوله هنقابل الزمالك مباراه وديه، هنقابل لوتون تاون. فيلا بينا يا جماعه نخش على الماتش بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. التشكيله لازم تتحسن شويه، خليها مثلا على 4-3، حلوه جدا. بسم الله نبدا الماتش بمباراه الاهلي ضد المقاولين العرب. ان شاء الله لازم نكسب الماتش بتاع المقاولين، لان المقاولين ده اسهل فريق في مصر، يعني ممكن يهبوط للدوري المحترفين المصري اللي هو الدرجة الأولى. ده الدرجة اللي معرفش كام، مش عارف بقى. الأهلي جاب جول، مين سجل؟ محمد مين سجل يا رجالة؟ مين سجل؟ محدش. محمد طاهر. طاهر، محمد طاهر يا جماعة سجل الهدف الأول أمام المقاولين العرب. حلو دايما، حلو يا جماعة. 1-0 للأهلي. في بطاقة حمراء للمقاولين. محمد انتر اقصد، لاعب خشن. اوكي، النتيجة بتفوز يا أعزائي المشاهدين. الأهلي يفوز على الأستاذ المقاولين 12. المقاولين على المركز 12. أنا أتوقع وادي دجلة اللي هيبقى هبوط، وحرس الحدود وغزل المحلة والإسماعيلية يعني. إن شاء الله الجولة الجاي هنقابل حرس الحدود. الجولة الجاية بقى هنقابل حرس الحدود، نعمل ايه؟ هنكسب إن شاء الله، ده يا رب. يوم 6 نوفمبر 2027. حلو ان شاء الله يا جماعه. احنا هنخلص الدوري ده اصلا يعني كده. الاهلي بيجيب جول بتريزيجي، والتاني لتريزيجي. اوكي حلو يا جماعه تريزيجي. والتالت من ابراهيم. مين ابراهيم؟ فين ابراهيم؟ فين ابراهيم؟ ياسر ابراهيم يسجل الهدف التالت. اوبا. وتريزيجي بيسجل هاتريك النهارده. هاتريك النهارده لتريزيجي، والله العظيم هاتريك النهارده لتريزيجي. تريزيجيه يا جماعه بيسجل هاتريك. بيراميدز جايب 6-0 على الكهرباء الاسماعيليه. حرام عليك، حرام عليك يا اخي. ايه يا بيراميدز يا جماعه، يعني بجد ورانا فعلا. هنقابل بيراميدز، ولو خسرناها الحمد لله هنقابل بيراميدز والزمالك وغزل المحله. بس كده، انتظرونا الجزء الثالث في شهر ديسمبر بقى. طبعا يا جماعه الاهلي وبيراميدز في استاد 30 يونيو، او مثلا استاد الدفاع الجوي ده. طبعا ماتش الاهلي وبيراميدز ماتش جامد. مروان عطية بيسجل جول. مصطفى زكي، مصطفى مصطفى زيكو مصطفى زيكو يا جماعه. مصطفى مين مسجل؟ هنشوف كده مصطفى زيكو ولا مش مصطفى زيكو. مصطفى زيكو ما سجلش للاسف. مهند لاشين في البدلاء. ما تنزلوا يا رجال. طيب ماشي كده يا جماعه. مين سجل هدف؟ ايوه مصطفى زيكو سجل التعادل. يا لهوي، يعني انت في منتخب مصر وتسجل علينا التعادل يا ابن الايه. ماشي كده يا جماعه. يعني لسه تعادل. هل الاهلي هيجيب التاني؟ للاسف بينتهي بنتيجه 1-1. طبعا يا جماعه الاهلي في الصداره. طبعا الاهلي هيقابل الزمالك. ماي جاد يا جدعان، شكلها ماتش الدربية فعلا. محمود الونش جاب جول. محمود الونش يا جماعة جاب جول. للأسف جاب جول. الناس الزملكاويين يكتبوا في الكومنتات، الناس الأهلاويين يكتبوا في الكومنتات برضو. إمام عاشور خد بطاقة حمراء. الله يخرب بيتك يا حكم. ايه يا حكم؟ ايوه كده تريزيجيه يسجل التعادل، واحمد شريف يسجل الهدف التاني. رسميا يا جماعه احنا هنخسر من ايوه احسن احمد رمضان بيكم يمشي بقى، والله العظيم انا عايزه امشيه. الواد اسمه احمد رمضان بيكم. خسرنا من الزمالك 3-1. طب ليه يا رب؟ عادي. بص الزمالك يا عيني يرفين، واحنا يا جماعه رسميا بيراميدز والمصري البورسعيدي الاول مره بيصعد دوري ابطال افريقيا. نفسي اعرف ده ازاي بجد والله. يا جماعه في حد مصاب، هنبدل التشكيله كده على طول. نقابل غزل المحله الجوله 38. بطاقه حمراء. سلوك عنيف. محمود المجدي المحجازي ده خد بطاقه حمراء. الاهلي بيسجل هدف الاول من طريق مين؟ محمد طاهر حلو الصراحه، حلو. ومين سجل تاني؟ ايرن كوندا.
ايران كوندا القائد. لا يا جماعه لاعب استرالي يا رب، يعني ليه يا رب جبته؟ ده حلو، ده لاعب حلو يا جماعه، ايران كوندا الاسترالي يا جماعه. جماعه النهارده كسبنا يا جماعه في كلات ترجيح 4-2. مين ضربة جزاء؟ ضربة جزاء لوسام ابو علي. ابو علي هيجيب هدف ارتدادي يا مشاهدين. وسام ابو علي يسجل هدف الرابع. يس كده يا جماعة، والله العظيم الدوري مضمون لينا احنا كده يا جماعة. هيبقى معانا 2 دوري مصري وواحد 5-0 بنتيجة كارثة. غزل المحلة يخسر من الاهلي 5-0. بيقولك شوبير العضو المنتية بتاعته خلاص هتنتهي للأسف، نعمل تجديد. ايوه طبعا شوبير العالمي، شوبير اللي علمنا. طبعا يا جماعه في لاعب اسمه دين جوسكو انا مسميه كده. لو عايزين اعمل لكم شرح ازاي تعملوا الحاجات دي وازاي اصلا تضيفوا اللاعب ده، هوريكم ازاي. اول حاجه يعني تعملوا لاعب جديد وتسموه كده، او تسموا اي اسم وتخلوه في الاهلي. فهمتوا بقى؟ انا معرفش جبته ليه. انا هبيعه اصلا، هوديه نادي ارجنتيني. بس خلاص انا بس ما اعرفش، عملت حاجه غلط في النادي الاهلي. جبت يا جماعه، هو ده الاسترالي يا جماعه، هو ده الاسترالي. تتخيل ده خد ايه؟ خد كاس مصر وخد الدوري وهياخد معانا الدوري كمان. وبس كده يا جماعه يكون نهايه الفيديو. ان شاء الله الجزء الثالث والاخير باذن الله يوم السبت. لا مش يوم السبت، اليوم باذن الله. اقول كده على معرفش، وانا هفكر كده. الجزء الثالث فاركو ومودرن سبورت والكهرباء الاسماعيليه والزمالك في مباراه وديه، واسمه ايه، لوتن تاون. ان شاء الله هنبدا موسم جديد 28 29. بس كده يا جماعه، حسين الشحات بعد 11 اشهر. لا يا جماعه احنا ان شاء الله الفيديو الجاي هنجدد عقد الناس كلها. بس كده يا جماعه 5 سنوات، انا خليته 5 سنوات يا ابني، والله خليته 5 سنوات. بس كده يا جماعه، السلام.